مصطفى الدوح علم أهله بموعد ميلاده وأبلغ أهله عن موعد استشهاده. حياته نضال وتحركاته مجد يدرس للأجيال، وإقدامه فصل جديد لأمة تقهر المستحيل. إنه المصور الثاني في الثورة المصرية الذي يسجل لحظة ارتقائه. مصطفى الدوح فتى يافع من قرية كرداسة، ذلك الاسم الأكثر شهرة في مصر الثورة. أحب العلم وتدرج فيه بإصرار، وأحب الكاميرا فخاض بها غمار كل الصعاب ودفع ثمن الحقيقة. وأحب الشهادة فسلك سبيلها حتى نالها في 2014. واحد مات. – 2014 هو الموعد الذي حدده لزواجه، وهو الرقم الذي كان رفيقه في حياته، وهو الموعد الذي راهن فيه على استشهاده. هكذا قالت والدته. راح للي بيعمل الشابلونات بتاع الشهداء دي، قال للراجل يعني يعمل لي شابلونة الشهيد مصطفى محمود سعيد، وعايز يعني لو هتاخد فلوسها دلوقتي اديها لك يعني وكده. فالراجل قال لنا يعني، وقبل ما يستشهد برضو كاتب بوستر كده على الشهيد 25 يناير 2014 مصطفى محمود الدوح عاش رجل ومات شهيدا. وهو دايما يعني يكتب مشروع شهيد كده. فهو كان دايما اخواته يعني لما يقولوا له مش هتيجي تخطب يا مصطفى يقول لهم ان شاء الله في 2014. حتى من هو صغير من اول ما جاب الكمبيوتر يعني تاريخ 2014 ده كان دايما مع يعني في ذهنه كده، يعمل الباسورد على الكمبيوتر 2014 على الفايلات بتاعته على اي حاجه كده تلاقي 2014 وكده. فهو حاسس بنفسه يعني، وهو قدم فصدق الله يعني، فرب الله صدقه يعني. اليوم كان مولدي. هذه كلمات والد الشهيد الذي اعتبر لحظة استشهاد فلذة كبده لحظة مولده. فالابن كما يبدو هو معلم الأب، لأنه كما قال ليس كأي ابن. أنا اتولدت في يوم استشهاد ابني، أنا ميلادي الحقيقي أنا بعتبره هو يوم استشهاد ابني. أنا بعتبر نفسي أنا اتولدت في هذا اليوم، والحمد لله يعني أسأل الله أن ربنا يتقبله وحتى يكون يعني شفيع لنا يوم القيامة إن شاء الله، يشفع ل70 من أهله يعني. فأتمنى يعني أن ربنا يتقبله فعلا في الشهداء حتى يعني يشفع لنا. مصطفى حسبه شهيد عند الله سبحانه وتعالى، وربنا يتقبله يا رب مننا في الشهداء يا رب، وتجعله في أعلى عليين. مصطفى من هو طفل لسه صغير يعني أكتر واحد في إخواته ما تعبنيش. ربنا يريح قلبه يا رب، ويريحه عند ربنا في الجنة يا رب زي ما ريحنا. فمن وهو صغير حتى لعبه مع العيال مع الأطفال اللي زيه كده، عمره ما جاب مشكلة مع حد من بره واتخانق مع حد وكده. فقضى طفولته يعني الحمد لله، وهو ما حدش اشتكى منه يعني. وراح إعدادي وثانوي حتى فترة، وكان مع مدارس الجمعة كان دايما يعني يحب يمشي معاهم، وفي خروجه مع أصحابه مع
مع اصحابه كويس، كله محبوب من كله من اللي حواليه، محبوب من عيال عمه في البيت، محبوب من زمايله في البيت، اخواته بيحبوه جدا، عمره ما فزع في حد ولا زعل حد. لو يعني حياة مصطفى بصراحة حياته يعني أنا لم أشعر بأي ملل ولا أي ضيق من حياته إطلاقا. يعني كانت حياته بالنسبة لي يعني بلسم، فكنت أحبه جدا وأعزه جدا، لدرجة يمكن ناس كتير كانت بتغير من حبي لمصطفى يعني. ومع ذلك يعني أنا قصرت معاه جدا، يعني يمكن زي ما قلت لكم قصرت معاه، وأنا عايز مصطفى فعلا يسامحني يعني على تقصيري معاه. يعني طبعا دي حاجة ما كانتش بيدي، يعني كنت أتمنى فعلا أن أنا يعني أوسع عليه أكتر، لكن مصطفى كان عنده إصرار وعزيمة على تحقيق أماله. يعني مصطفى يعني في بداية دراسته في ابتدائي وإعدادي ما كانش مهتم قوي، ولذلك هو دخل دبلوم صناعة. يعني دي في سنة أولى صناعة برضه عدها عادي كده، لكن في آخر سنة تانية يعني ربنا كرمه وبدأ طبعا بعض الإخوة يعني يتواصلوا بيه وكده، وبدأ حياته يعني فيها نوع من الالتزام. لما خلص ثانوي صناعة كان نفسه يخش فنون تطبيقية، معهد خطوط كده، كان بيحب الخط جدا. فوالده يعني قال له الخط دوت ممكن يعني تاخده هواية مع أي معهد أو أي كلية تخشها تانية تبقى يعني كده. فهو قال أنا مش عايز أخش معهد، أنا عايز أخش كلية هندسة، فهعمل معادلة. والده يعني قال له فتعمل معادلة، يعني أنت واثق من نفسك كده وهتقدر تكمل يعني كده؟ قال له إن شاء الله هعمل معادلة. فعمل المعادلة، ذاكر يعني واجتهد فيها صراحة، ما قصرش فيها يعني. فما حصلوش نصيب في السنة الأولى إن هو ينجح فيها. فزمايله اللي معاه في نجحوا، واللي كان من حلوان واللي كان من الفيوم وكده في المحافظات التانية، فبقى بيتصل عليهم بالتليفون ويهنيهم بالنجاح بتاع أولادهم وكده. فكان يسمع ان اهاليهم متزغرط في التليفون وكده، وهو تبقى فرحان لهم بس حزين على نفسه، يعني زعلان ان هو ما نجحش وكده. فقلت له يا حبيبي يعني ما تزعلش، انت ادام ربنا لو ربنا رايد لك ان انت ان شاء الله وليك محاوله تانية هتكملها ان شاء الله السنه الجايه وربنا ييسر يعني. عمل المعادله وربنا كرمه ونجح ودخل كليه هندسه. كان طبعا فرحه يعني جامده. يعني هو طبعا يعني كان حاسس بيا ان انا يعني حاسس ان هو مش هيقدر يكمل، يعني هو كان عنده هذا الاحساس يعني، لكن كان عنده عزيمه واصرار على ان هو يكمل فعلا يعني هذا الهدف اللي عنده. يعني حتى في سنه اللي عمل فيها المعادله انا كنت عامل ورشه خياطه في البيت، فكان دوشه يعني ما يعلم بقى الا ربنا يعني. فكنت عامل ورشه كده، حبيت اوسع على نفسي فجبت مكن خياطه وكده، قلت يمكن لكن قدر الله مش فعل، يعني لم اوفق في الورشه. لكن اثناء ما هو كان بيذاكر المعادله كانت الورشه في البيت، وكان بقى اللي داخل واللي خارج، وكانت يعني البيت كله دوشه. كان قاعد بيذاكر في وسط الدوشه دي، ومع اصراره وعزيمته ربنا كرمه ونجح في المعادله ودخل كليه هندسه. والحمد لله يعني هو يعني دخل امتحان الترم الاولاني سنه رابعه كليه هندسه، يعني كان فاضل له شهور ويتخرج من الكليه مهندس يعني. وكان ربنا يعني اداله ملكات كثيره. مصطفى كان عنده ملكه الخطوط، كان خطاط. اداله ملكه التمثيل، اداله ملكه التصوير، اداله ملكه الصوت الجميل في حفظ القران، في تلاوه القران. حفظ يعني كثير من القرآن، وكان صوته جميل وكنا نحب دايما نسمعه يعني. وكان خفيف الظل، كان الكل كان بيحبه وكان بيتمنى ان هو يمشي معاه يعني. مصطفى يعني الحاجة الجميلة اللي انا يعني سعدت بيها ان مصطفى يعني ربنا كرمه ودخل يعني في صفوف الاخوان المسلمين، لان دي كانت الحاجة اللي انا كنت اتمناها
ان هو يعني انا ربنا كرمني من الاخوان المسلمين، اتمنى ان عيالي كلهم يكونوا على هذا الضرب يعني. فلما مصطفى صار على هذا السير يعني كنت سعيد جدا ان مصطفى بقت اخ ليا في الاخوان المسلمين، بقت اخويا وابني يعني. دايما يحب يعني لما يعمل حاجه يقول انا بعملها لله ما بعملهاش لحد، محدش يعني ايه يقول. فاقول له يا ابني ما هي احنا كل نفس بنتنفسه لازم الانسان يعمله لله، يخرج لله يخش لله. فيعني هو كان دايما ايه يعني يجدد نيته كده على طول، وعاش يعني كان دايما عنده هوايه التصوير دي، يحب التصوير جدا، ودايما يقول المهنيه. يعني حسيت يعني كان محسسني ان هو صحفي. اقول له يا ابني ده انت مهندس، يقول لي انا مهندس بس انا بحب يعني دي اطلع الحقيقه للناس. فكان دايما يعني يحب يغطي المسيرات، ينزل يعني يخرج بره حتى يعني دايما يصور يعني كده، ومصورين صوره انا وهو، حتى الصوره منزلها يعني على الفيسبوك، ويقول ارهابي وامي عارفه يعني امي اللي مربيان. فالله يرضى عليه يعني زي ما هو رضانا الله يرضى عليه. فمن يوم في رابعه الاعتصام من اول الانقلاب اللي حصل ده، هو طبعا راح الاعتصام ما جاش، كان يا دوبك بيجي تتصل عليه بس يجي يفطر معانا. انا كنت بروح له يعني، ما كنتش ببات هناك بس كنت بروح له يعني، افطر لما بيوحشني كنت بروح له، هو ووالده كانوا بيبقوا هناك يعني على طول. فيوم فض الاعتصام كان هو موجود معايا ومع صاحبه اسلام، كانت الخيمه بتاعتهم في الاول، فيعتبر هو خد الرصاص في الاول هو وصاحبه. لما صاحبه استشهد كان دايما ما يجي قاعد يحكي لنا يعني وكده، يقول افضل واحد فينا استشهد، افضل واحد في المجموعه بعده اعتقل، افضل واحد مصاب. انا لو كويس زي اسلام ما كان ربنا حبني، انما انا لسه ما ايه لسه عندي تقصير يعني ايه شويه كده. ما فساعتها بقى صورني، طبعا كان متصور مع اسلام وكل يجيب الصور وكل ما يجي الاحداث بتاع رابعه في التلفزيون يعني بيبقى حالته النفسيه قاعده صعبه شويه. هو كان دايما يعني ايه يقول اللهم شهاده لا اعتقال، اللهم شهاده لا اعتقال. كان دايما يعني ايه ما يحبش يقول انا ما اقدرش استحمل ان انا اعتقل ثانيه وانزل تحت الناس المش كويسين دولك. انا عشت حر وهموت حر، مش هموت مذلول خالص. فسبحان الله يعني يوم نزل انا طلعت عليه هو نايم، ابوه والده يعني طلع ما رضيش يصحيه، مشي قبله فما رضيش يصحيه. فانا طلعت برضه اشوفه، هو دايما يعني ايه بيحب يقفل على نفسه الباب، ففي اليوم ده كان سايب الباب مفتوح. فدخلت عليه لقيته نايم، فوقفت قصاده شويه كده وسبته ونزلت بقى ايه انشغلت تحت شويه. فلقيته بعد الظهر كده ان لبس شطف ولبس وشال شنطته ونزل. فسمعت حسه خرجت، بقول له انت خارج يا مصطفى؟ قال لي بقول له رايح فين؟ قال لي مش عارف لسه. فبقول له انت شايل الشنطه معاه، انت واخد الكاميرا معاك؟ قال لي واخدها. فقلت له يا ابني خد بالك من نفسك عشان الطريق. قال لي ربنا يسترها. فدخلت جوه وندهت عليه يا مصطفى جدد نيتك، فما سمعت، ما حسيت ان هو ما سمعش يعني. فندهت عليه تاني يا مصطفى، رجع لي تاني يقول لي نعم يعني. فقلت له جدد يا حبيبي نيتك وانت خير. فقال لي ادعي لنا يا ام. فانشغلت بقى انا سبت يعني مشي، حتى وهو خارج يعني ما فطرش، قعد كنا جايبين برتقان وقعد خد برتقانه وكده وخرج. يعني لما قال لي قلت له جدد نيتك. فبعد ما مشي بقى انا حسيت بعدها بشويه حسيت برعشه وخوف في قلبي او حاجه في قلبي، بس مش عارفه هي ايه. انا يوم استشهاده انا خرجت من البيت، رحت فعلا عشان احضر المسيره في مسجد مصطفى محمود. خرجت انا وجه اسامه اخوه، فقال لي انا هاجي معاك يابا. كان اول مره يخرج معانا اسامه يعني، قلت له تعال. فخرجنا انا واسامه ورحنا مصطفى محمود. مجرد ما دخلنا بصينا لقينا الايه، ما حصلناش حتى ميدان مصطفى محمود، ولقينا ضرب الايه النار والقنابل والناس. لقيت الناس ايه يعني انا ما حصلتهمش حتى. فجري ورانا في شارع سوريا بقى من مصطفى محمود لغايه في شارع سوريا كله، وهم يجروا ورانا
بالكنابل وبالرصاص الحي، لغايه لما فرجونا من شارع سوريا ودخلنا شارع السودان، دخلنا ارض اللواء. بعض البلطجيه كانوا موجودين اللي هم بيأيدوا السيسي، رموا علينا زباله وقطعوا علينا الطريق. ومع ذلك برضو خرجت انا وكان معايا واحد زميلي، خرجنا دخلنا بولاج دكرور. وانا هناك لقيت زمايل مصطفى، فقعد بيقول لي ده مصطفى موجود معانا، كان في المسيره عند البحوث والامن دي، وفرجنا والناس كانت جايه يعني. فرحت متصل بمصطفى، قلت اتصل عليه اشوفه طالما عرفت ان هو موجود. مجرد ما اتصلت فمره مرتين ما حدش رد، وبعد كده اتصلت تاني لغايه لما رد عليا واحد فقال لي ابنك توفى يعني. فانا تلقائي كده قلت الله اكبر، فحبيت اتاكد يعني من الخبر، اتصلت تاني وكده. ففعلا اكدوا لي الناس اللي انا ردوا عليا من تليفونه ان مصطفى يعني استشهد وتوفى. فحمدت الله سبحانه وتعالى، والحمد لله يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني ألقى في صدري يعني الصبر، واحتسبته عند ربنا سبحانه وتعالى، وكنت فرحان فرح يعني كنت هطير كده والله من الفرحة يعني. وطبعا جيت عشان اروح له، قال طبعا انا في بولاج من ناحية المزلجان ناحية بولاج، وخدتها بقى جري. اتصلت فلقيت اختي يعني ردت عليا وقالت لي انا اهو مستنياك. قلت لها البقاء لله، وانا جاي جري اهوت وجاي. قالت لي بسرعه عشان دول عايزين ياخدوه، كانوا عايزين البلطجيه هناك والامن وكده كانوا عايزين ياخدوا الجثه يعني. فانا خدتها جري، وعبال ما رحت لهم كانوا هم نقلوا مصطفى برضه ودوه الناحيه الثانيه ناحيه المزلجان برضه، عدوا شارع هنفرست دوت وطلعوا الكوبري. عبال ما طلعت الكوبري لقيتهم يا دوب لسه حاطينه في عربيه نص نقل كده. فركبت معاه وجينا بوه على البلد. طبعا انا جيت البلد كان مفترض انها الناس كانت كلها متجمعه وكان هيدفن يعني. يعني الناس قالوا يعني بدل ما ندفنه كده من غير ما نطلع له تصريح وكده، فنوديه المستشفى نجيب تقرير يعني. طبعا الوضع ده كان صعب على الواحد، لان معروف ان هم لو وديناه المستشفى هياخدوه وممكن يحجزوه، بل الناس خافت حتى عليا انا ان انا ممكن يعتقلوني وانا ماشي بوه في الطريق وكده. فيعني بعد ما مداولات كتيره فاخدته ودخلت البيت، دخلنا البيت يعني بيه. وطبعا كان كرداسه كلها لان كان محبوب للجميع يعني، كل الناس كانت موجوده. فدخلت بوه البيت، وبرضه في نفس الوقت يعني حصل مداولات كده مع بعض الناس وحبايبي وكده. فوجدنا ان احنا ناخد مصطفى نوديه مستشفى، يكون افضل ان انا اطلع له شهاده وفاه. وبالفعل خرجت بوه. طبعا كان بصعوبه، الناس حتى يعني كلها كانت زعلانه وازاي تاخده واكرام الميت دفن وكده. فانا اصريت وصممت ان انا يعني قلت يا جماعه يعني هو هيحصل اكتر من اللي حصل يعني. انا دلوقتي مصطفى يعني اهو مات واحسبه شهيد عند الله سبحانه وتعالى. فانا يعني اروح المستشفى اعمل له تقرير واطلع له تصريح بالدفن، واذا حصل واعتقلوني يبقى ده قضاء وقدر برضه. لا يعني ما عنديش اي غضاضه ان كان يحصل اي حاجه يعني. وخدته فعلا وربنا كرمنا، رحنا المستشفى. طبعا رحت جسم الدجي عشان خاطر اعمل محضر بالوفاه. طبعا جسم الدجي شايفين الكلام ده كان بالليل، الساعه يجي 9 بالليل بعد العشاء. فطبعا هم كانوا العربيات الملاكي داخله على شارع التحرير بعد طبعا ما موتوه ولادنا، وبعد الدم ده كله رايحين يحتفلوا في التحرير بقلب ثوره 25 يناير. انا مش عارف بيحتفلوا بايه. فالمهم دخلت الجسم. طبعا امين قاعد على الجسم كان عايز يغلس عليا، واحد تاني قال لي ادخل يعمل محضر جوه. فدخلت جوه جسم الدجي انا ومحمد ابن اخويا، ودخلنا للامين اللي جوه. المهم سالنا قلت له انا جاي اعمل محضر يعني حاله وفاه.
فزي التقرير اللي معاك بتاع المستشفى، عملوا لي يعني المحضر باصابته، يعني باصابه رصاص بالفخذ ورصاص بالراس، يعني اتكتب ده في المحضر بتاع الجسم يعني. وكتبوا في التقرير فعلا هناك في مشروع زمن ان طلق ناري بالفخذ والراس، وبعد كده ادوني التقرير ده، اديته للصحه، الدكتور كان هناك، واداني تصريح بالدفن. وانتظرنا لغايه الساعه 9 الصبح وشيعنا جثمانه يعني في هذا المكان، يعني في القبر يعني. لكن انا يعني زي ما قلت لحضراتكم، انا بعتبر مصطفى يعني شهيد، وهو ان شاء الله شهيد، والدلائل كثيره بتؤكد ان هو شهيد. بأشهد ربنا ان انا يعني راضي عليه، الحمد لله، يعني ان هو ما قصرش يعني وكده، ويسامحني لو انا قصرت في حقه يعني، ولا زعلته مره ولا. وان شاء الله احنا هنكمل مسيرته ان شاء الله باذن الله، ونكمل برضو على العهد ان شاء الله لحد ما نقابل ربنا معايا يعني. وربنا يصبرني، بس يا رب يصبرني على فراقه. الشهيد لم يمت، فهو لا زال حيا في وجدان أصدقائه وأقرانه ومحبيه، وكلمتهم واحدة: كلنا مصطفى. كان بينزل يصور في الجامعة وكده، وكان حضر مواقف كتيرة جدا. كان ممكن كان يستشهد في الأحداث دي. صور هو مشاهد كتير جدا، الناس كانت بتتساقط قدامه شهداء، وكانت ناس بتصاب إصابات خطيرة. وصور مشاهد كتيرة جدا الداخلية كانت بتتعامل ازاي مع المتظاهرين والكلام ده كله. فهو مصطفى كان عنده شجاعة غير طبيعية. وفي مرة من ضمن المرات كان بيعمل فيديو من فيديوهات، فبيقول لي انا ما اكلتش على فكرة بقالي 3 ايام. بقول له مصطفى معلش والله، وان شاء الله لما الانقلاب باذن الله يسقط يبقى اعزمك على عزومه يعني. قال لي يا عم يكون انا استشهدت يعني. فما كنتش اعرف ساعتها ان الكلمه دي كلمه حقيقيه، ان هو كان استشهد. يعني ما كانش اخ يعني بالنسبه ان هو كان اخ كده عادي، لا ده كان بالنسبه لي اخ وصديق وابن كمان. كل موقف كده معايا يعني حاجه تانية خالص، وحاجه مختلفه عن اي حد تاني. يعني انا لحد دلوقتي مش حاسه ان هو مش موجود معايا او كلام من، حاسه اخويا برضو، حاسه ان هو حي يرزق، يعني زي ما ربنا بيقول يعني بل احياء عند ربهم يرزقون. يعني الحمد لله ان هو نال الشهاده زي ما هو كان بيتمنى. يعني هو كان في ايام اعتصام رابعه كان يقول انا لولاش مقصر في حاجه كان ربنا نولها لي، لكن انا في تقصير من، يعني اقول له اكيد ربنا في رساله انت لازم توصلها يا مصطفى، عشان كده ربنا سبحانه وتعالى مش رايد لك يعني بالشهاده. كنا واحنا في ثانوي او كنا لسه في اول الكليه، كان دايما كان حاطط السرير بتاعه تحت الشباك، وعامل كوبايه كده ورابط فيها حبل، وموصل الحبل لتحت للشارع من تحت، بحيث اللي يعدي وراه يصلي الفجر يشد الحبل الميه تنزل على وشه عشان يصلي الفجر، عشان ما يفوتوش صلاه الفجر. يعني من ضمن الحاجات، يعني هو كان بسم الله ما شاء الله عليه مبدع، يعني بيفكر. قول له الجو برد يا مصطفى، هتحط الميه، هتصحى كده بميه ساقعه، يقول لي وعشان ما تفوتنيش صلاه الفجر. يعني كان راجل بينقل الحقيقه، وكان عايز في ظل الاوقات اللي احنا فيها سلطات الانقلاب بتحاصر ويعني تعتقل كل المصورين والاعلاميين اللي عايزين ينقلوا الحقيقه. مصطفى ما كانش بيخاف، وكان يعني بيودي نفسه الاماكن كان ممكن يموت فيها، لكن ربنا سبحانه وتعالى ما قدرش له الموت الا في الاحداث الاخيره. فاليوم ده بقى ليله استشهاده، كان قال لي انا عايز اخرج بره واحضر يوم 25 وكده. طبعا انا قعدت اتخانق معاه جدا، لا مش هتنزل، وقعدت اتخانق معاه خناقات يعني غير طبيعيه، لا مش هتنزل يا مصطفى، لا هنزل. وقعد يقول لي انا هنزل غصب عنك، وقلت له خلاص انزل. لما تعبت بقى من محاولات معاه قلت له خلاص انزل لكن ما تاخدش الكاميرا. قال لي لا انا هنزل واخد الكاميرا، ما انا هنزل اعمل ايه؟ فانا ساعتها كنت حاسس احساس غير طبيعي ان في حد فيهم مش هيرجع. يعني كان ده احساس انا حسيته ساعتها ان مصطفى وخلاد حد فيهم مش هيرجع.
وده كان احساس صعب يعني. فبرغم ان انا يعني كنتش موافق ان مصطفى ينزل، لكن كان عنده اصرار غير طبيعي وان انا هنزل غصب عني. فانا وقفت مش عارف اعمل ايه. اتصل بيه الصبح بقول له مصطفى عملت ايه؟ كانت الساعة 11. بقول له انت صحيت ولا لسه؟ بيقول لي ان انا لسه صاحي. فبقول له خلاص احنا اتفقنا ان انت مش هتنزل. فقال لي انا نازل او حاجة. فقابلته على الموقف وهو خلاني وكان فسلم عليا وقال لي يا عمرو انا استشهدت. اداني الفيزا بتاعته وقال لي انا استشهدت يبقى خد الفيزا اهي. فانا بسأله وبقول له طب اهم حاجه فيها فلوس؟ قال لي هي فيها 3 جنيه. فسبتهم وراح مسلمين عليا. فكنت حاسس ان انا عايز اسلم على مصطفى جامد، مش عارف، كان احساس غير طبيعي ان انا عايز اسلم عليه، حاسس ان دي اخر مره اشوفه. فراح مسلم عليا كده وراح ماشي. فعايز اندهله هو كان قد اقول لهم طب تعالوا سلموا عليا لان حاسس ان دي اخر مره، لكن مش عارف، ما سبتهم ورحت ماشي. بعد كده طبعا انا بعد لما هم مشوا طبعا عمال اقول للناس ادعوا لهم، ادعوا لخلاد ومصطفى. بقول لهم ادعوا لخلاد ومصطفى وانا من جوايا حاسس ان في حاجه هتحصل النهارده. فبتصل بخلاد بطمن عليهم. فقال لي ان هو يقول لي ان مصطفى مات. بقول له مصطفى مات ازاي؟ قال لي والله مصطفى مات وانا بتصل بيه وواحد رد على تليفونه قال مصطفى استشهد. انا قلت له لا الكلام ده غلط مش صح، وانت تاكد تاني وشوف الموضوع صح ولا غلط. بس انا من جوايا يقينا حاسس ان هو مات. فطبعا انا بتصل خلاد قال لي طب انا هشوف تاني وهكلمك. فقلت له خلاص ماشي. بعدها بشويه اتصلت بخلاد تاني بقول له فين انت، ايه عملت ايه؟ قال لي انا بكلمه ومحدش راضي يرد عليا. انا مش عايز اتصل بمصطفى على رقم لان حاسس ان هو فعلا مات. فبعد كده خلاد بتصل بيه غير متاح. فبعد كده اتصلت بالرقم بتاع مصطفى محدش بيرد عليا. بعد كده راح واحد زميلنا اتصل بيا وقال لي ان هو فعلا مصطفى مات وهو شايفه قدامه وجايين. انا في اللحظه دي ما تملكتش نفسي من البكاء، قعدت اعيط كتير جدا ورحت خرجت طبعا مستنيهم وهم جايبين مصطفى وجايين. انا يعني كل ما افتكر الموقف ان هو مصطفى بيتخانق معايا وانا بتخانق معاه ويقول لا مش هتنزل ويقول لا انا هنزل. يعني طب ليه يا رب انا ما منعتش مصطفى باي طريقه؟ يعني مش عارف. كنت قلت له لا مش هتنزل، لكن هو طبعا قدره وهو راح يعني للفردوس الاعلى ان شاء الله. وباذن الله احنا مكملين في طريقه ومكملين في طريق الدعوه والكشف عن الحقيقه. احنا برضو مستمرين في الطريق ده ومش هنتخلى عن هدفنا، وان شاء الله حق مصطفى راجع وباذن الله يعني دمه هيكون لعنه على كل ظالم ولعنه على الانقلابيين ان شاء الله. وانا طول ما انا شايفه زمايله حواليا كده وكلهم بشوف فيهم مصطفى، يعني حتى يعني الحمد لله ان هو معلق حتى الصغار، العيال الصغيرين يعني بيجوني متعلقين بيه ويحكوا لي عن مصطفى والكلام اللي كان بيحكوه معاه يعني وكده. فالحمد لله هو اللي مأثر فيا، بس هو ان هو مش هيخش عليا، بس انا مش مفتقده خالص. يعني انا شايفه اصحابه ربنا يحفظهم يا رب ويبارك لي فيهم يا رب، ويجعل النصر على ايديهم يا رب، يا رب تجعل النصر على ايديهم ويجعل دمه لعنه على اللي موته. وحسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. عبد الفتاح السيسي ومحمد ابراهيم. ان احنا مكملين على الضرب، مكملين لغايه ان شاء الله ما نجيب حج هؤلاء الشهداء، وحجهم هيجي بتقربنا والتزامنا بالله سبحانه وتعالى. واحنا واللي انا عايز اقوله ان انا بطلب من اخوات مصطفى ان هم فعلا يموتوا زي ما مات مصطفى، ان هم يتقربوا لله سبحانه وتعالى
ويزدادوا طاعة لله سبحانه وتعالى عشان خاطر ربنا يكرمهم ويموتوا شهداء، لأن ربنا بيختار الشهيد اللي هو قريب منه جدا واللي هو محافظ على يعني طاعة ربنا سبحانه وتعالى. فاحنا مكملين هذا الطريق وبسلمية، وبأكد ان انا يعني مكمل بسلمية، لان احنا مش ارهابيين. ومصطفى يوم ما استشهد كان كل اللي معاه كاميرا، فازاي الامن ازاي بقى شاف الكاميرا؟ فطبعا دي كاميرا هتنقل الحقيقة، فأصابوا مصطفى. فاحنا مكملين، وانا بطلب من الناس كلها، من احبابي في كرداسة وبره كرداسة، ان احنا نسير على ما سار عليه هؤلاء الشهداء، نكمل خطهم وان شاء الله بسلمية، وهننتصر على الباطل، لان هو ده سنة الحياة، ان دايما في صراع بين الحق والباطل، والحق دائما هو المنتصر. فاحنا ان شاء الله منتصرين. فرعون كان طغى في الارض وقال انا ربكم الاعلى، وربنا سبحانه وتعالى هزم فرعون في عز جبروته، يعني في عز ما كان فرعون كان قوي وجري ورا سيدنا موسى، خلاص يعني هو معاه قوته كلها، وسيدنا موسى امامه البحر، خلاص انا القوي وانا اللي هغلب. في عز قوة فرعون ربنا يعني اغرق فرعون. فانا بأؤكد واوجه للسيسي ومحمد ابراهيم وهؤلاء الانقلابيين ان اخرتكم جربت، وكل ما بتزدادوا في قوتكم كل ما يعني اخرتكم بتجرب يعني. واحنا مكملين ولن نرضى بان احنا ننداس بالبياده، ولن نرضى على يعني الذل والمهانه. احنا الافضل لنا زي ما مصطفى ابني قال ان احنا نموت شهداء ونعيش كرماء ونموت شهداء، انما عشان نعيش تحت ذلكم وجزمتكم ده لن يكون. وان شاء الله احنا منتصرين عليكم، واخرتكم ان شاء الله قربت. واذا لم يتحقق يعني النصر في جيلنا هيتحقق في الجيل اللي بعدنا، واذا لم يتحقق في الجيل اللي بعدنا احنا عندنا امل ان ربنا سبحانه وتعالى هينصر الحق، وهنقتص منكم وهناخد حقنا ان شاء الله. مصطفى الدوح اسم لن يمحى من الذاكرة، اسم كتب له الخلود، اسم يجمع حوله الوطن من جديد، فكلنا الشهيد.